السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله اخر شقه غنشوفوها كاملين ان شاء الله باذن الله في الطابق الثالث. كلشي تباع، اخر شقه 88 متر في ال centre ديال مدينة حد السوالم، قريبه من جميع المرافق. اخر شقه هي هذه. عندك جوج ديال الصالونات وجوج ديال الغرف والمطبخ وجوج حمامات و séjour اللي جا كبير تبارك الله ما شاء الله. تبع الفيديو حتى الاخر باش نعطيك جميع المعلومات ديال هاد الشقة الفنيه. الثمن 58 مليون وقابل للتفاوض. شقه في الطابق، عندك الرخام inox، صراحة الخدمة نقية. عندك 7 مليون ديال الدعم. الابواب ديال تركيا، باب sécurité. على اليمين كنلقاو الصالون الثاني م séparé بالعوتشان بجوج ديال الغرف وحمام والمطبخ وال séjour. ان شاء الله غادي نبداو ان شاء الله على اليمين باش ناخذ جميع المعلومات ديال هاد الشقة هذه. غادي نوريكم حتى الشارع. الثمن راه 58 مليون وقابل للتفاوض وقابل للنقاش. تفضلوا معايا. عندك compartiment في الارض 60 على 60. الصالون اللي هو هذا، عندك meuble TV، عندك ال LED les spots في ال plafond. جيب غير الفراش ديالك. عندك les niches في الصالون كيعطي واحد الاضافة زوينة. l'habillage ديال العود. كل غرفة بالتريه ديالها بالصباغه ديال الخيال. كتبعد المدينة الدار البيضاء ب20 دقيقة. سيد رحال طماريس دار بعزة 10 ديال الدقيق. اخر شقة هي هذه اللي في الطابق الثالث. كنلقاو قدامنا séjour، على اليسار المدخل ديال الشقة اللي هو هذا. المطبخ تبارك الله ما شاء الله راه بالثلاجة بال machine à laver. الصالون الثاني اللي هو هذا م séparé بالعودشان، فيه الباركو بالتريه ديالو. عندك les LED spots في ال plafond بالصباغه ديال الخيال بالمكانه ديالها حتى هي. ما عندكش vis-à-vis، قدامك الريضة الباركو. الزريده هي هذه. كما شفنا الصالون اللي هو هذا. غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا الغرفة الاولى. كما شفنا ال séjour اللي جا كبير جا مربع، تكون فيه واحد الطابله ديال salle à manger، ابواب ديال العودشان. الغرفة الاولى هي هذه، هي عندها ال LED les spots في ال plafond بالصباغه ديال الخيال. البلاكار شوفوا ان شاء الله الغرفة الثانية. عندك meuble TV هنا كي طوع ال séjour. السريجم كيشوف la cour. ال suite parentale اللي هو هذا بالحمام ديالو، عنده السرجم ديالو كيشوف la cour. تا هو الباركو ديالو. بلاكار. الثمن ديال 58 مليون وقابل للتفاوض. الدوش لينيش، عندك جليش ال plafond، السريم ديالو كيشوف la cour. غادي نمشيو نشوفو المطبخ. المطبخ اللي هو هذا، الثلاجة، الفران، كاسري، les hottes، machine à laver، رخامة جالاكسي، بلاكارات. الكوزينة عامرة تبارك الله ما شاء الله، بالترية ديالها، ب les spots، بالصباغة ديال الخيال، جليج compacto 60 على 60. ب séparé بالعودشان تا هي. خدمة نقية بجوج ديال الغرف، جوج صالونات، جوج حمامات، غير ب58 مليون وقابل للنقاش. اللي بغى يتواصل معنا الارقام ديالنا كنخليكم تحت الفيديو. الثمن راه مناسب وعندك 7 مليون ديال الدعم. عناكم الله واحبكم في الله، الله يسخر الجميع.